تخيل إن جملة واحدة في مكان عادي جدا ممكن تخلي مدير مطعم يخسر شغله وتحول زبونة عادية لحديث السوشيال ميديا في ساعات. أهو ده بالظبط اللي حصل في واقعة مطعم سيزلر. لكن قبل ما نحكم خلونا نرجع للحظة الأولى. هو إيه اللي حصل؟ وهل فعلا اتمنعت البنت من الصلاة ولا كان في سوء تفاهم متضخم؟ وليه إدارة المطعم اتدخلت؟ والأهم بقى إزاي موقف كان ممكن ينتهي باعتذار بسيط اتحول لقضية رأي عام؟ تعالوا نحكي القصة من أولها بس من غير ما نحكم على أي طرف قبل ما نسمع الروايتين. وده مش عشان خناقة ولا عشان عملت مشكلة، لكن علشان طلبت تصلي. أيوة زي ما سمعت كده. ثواني قليلة والموقف اللي بدأ داخل فرع مطعم خرج من باب المكان للسوشيال ميديا، ومنها لموجة غضب شعبية ضخمة جدا، وبناء عليه إدارة المطعم فصلت المدير من الشغل. لكن مش دي الحكاية كاملة، لا، القصة كان ليها رواية تانية. مدير المطعم طلع ورد على اتهامه بمنع البنت من الصلاة، وقال بحسب كلامه إن البنت وصاحبتها كانوا بيحاولوا يصلوا في مكان قريب من المطبخ، فطلب منهم يروحوا للمصلى اللي موجود على بعد حوالي 50 متر، وقال إنه حاول يكلمهم بهدوء لكن حصلت مشادة وارتفعت الأصوات ما بينهم، وفي النهاية طلب منهم يمشوا من المكان واستدعى الأمن. وكمان أكد إن عنده فيديوهات بتوثق الواقعة من أول لحظة، وإنه ما منعش حد من الصلاة، وإنه اللي انتشر على السوشيال ميديا اتنقل بشكل مختلف عن اللي حصل، ونتيجة انتشار القصة تم فصله من الشغل. وهنا بقى الموضوع ما بقاش مجرد خلاف ما بين زبونة وإدارة مطعم، لأنك لما بتلمس حاجة الناس شايفاها جزء من هويتها انت مش بتتعامل مع موقف عابر، انت بتفتح باب لجدل أكبر بكتير جدا. أول حاجة وهي إن الصلاة بالنسبة للناس مش مجرد تصرف عادي. يعني بالنسبة لجزء كبير جدا من المصريين الصلاة مش مجرد حاجة الشخص بيعملها في وقت فراغه، الصلاة هي جزء من الحياة اليومية. علشان كده لما شخص بيمنع شخص تاني من الصلاة حتى لو كان المكان مطعم أو محل أو مول، ناس كتيرة مش هتشوف الموقف على إنه مجرد تطبيق لقواعد المكان، هتشوفه من زاوية تانية. هو أنا بعمل إيه غلط؟ أنا بصلي ومش بأذي حد. ومن هنا بيبدأ الإحساس بالظلم، والإنسان لما يحس إن حد ظلمه خصوصا في حاجة هو شايفها مرتبطة بدينه أو كرامته أو هويته، رد فعله وقتها بيكون أقوى بكتير من رد فعله على مشكلة عادية. تاني حاجة بقى، المشكلة ما كانتش في الصلاة لوحدها، المشكلة كانت في طريقة التعامل، ودي نقطة مهمة جدا لازم ناخد بالنا منها. حتى الناس اللي شايفة ان المطعم من حقه يكون عنده قواعد وسياسات ممكن تختلف مع طريقة تنفيذ القاعدة، لان في فرق كبير ما بين انك تقول للزبون حضرتك المكان هنا مش مخصص للصلاة لكن ممكن نساعدك ونوفر لك مكان مناسب، وما بين ان الموقف يتحول لمشادة وبعدها استدعاء امن وطلب مغادرة المكان. الفرق هنا هو اسلوب التعامل، وطبعا دي واحدة من اهم المشاكل اللي بتواجه اي مؤسسة بتتعامل مع الجمهور. اللي عاوز اقوله باختصار انه احيانا القرار نفسه مش هو المشكلة، الطريقة اللي تاخد بيها القرار هي اللي بتعمل المشكلة. نيجي لتالت حاجة، المصري بطبيعته بيتعاطف مع المظلوم، ودي نقطة اجتماعية ومهمة في نفس الوقت. لما الناس تشوف قصة فيها أسرة وأطفال وناس طلب منهم يمشوا من مكان ومعاها موضوع ديني، المشاعر هنا بتدخل بسرعة، والناس هنا بتبدأ تقول كان ممكن تحلوا الموضوع بهدوء، ليه تكبروا الموضوع؟ هو حد كان بيضايقكم؟ وهنا الموضوع بيتحول من مجرد واقعة لقصة فيها طرف شايف نفسه مظلوم وطرف شايف انه بيطبق القواعد. والسوشيال ميديا بتحب جدا النوع ده من القصص لأنها قصص فيها مشاعر واضحة، غضب، تعاطف، إحساس بالظلم، دفاع، وكمان هجوم. نيجي بقى لأهم نقطة في الموضوع ده كله، وهي ان السوشيال ميديا النهاردة مش مجرد مكان للكلام. يعني زمان كده لو نفتكر لو حصلت مشكلة في مطعم الزبون ممكن يشتكي للمدير، ولو المدير محلش المشكلة ممكن يمشي وخلاص. لكن دلوقتي الوضع اختلف، الزبون ممكن يصور فيديو والفيديو ينتشر والناس تبدأ تعلق وبعدها صفحات تنقل وبعدين الموضوع يدخل في ترند، وفجأة المطعم اللي عنده فرع أو فرعين بقى بيتكلم عنه آلاف أو ملايين الناس. نيجي بقى لأهم نقطة في الموضوع ده كله، وهي إن السوشيال ميديا النهاردة مش مجرد مكان للكلام. يعني لو نفتكر زمان لو حصلت مشكلة في مطعم الزبون ممكن يشتكي المدير، ولو المدير محلش المشكلة ممكن يمشي وخلاص. لكن دلوقتي الوضع اختلف،
الزبون ممكن يصور فيديو والفيديو ينتشر والناس تبدأ تعلق وبعدها صفحات تنقل وبعدين الموضوع يدخل في ترند، وفجأة المطعم اللي عنده فرع أو فرعين بقى بيتكلم عنه آلاف بل ملايين الناس. يعني المشكلة بتتحول لمشكلة عامة، ده غير شكل العلاقة ما بين الشركة والناس تماما. الشركة دلوقتي مش بتخاف بس من خسارة زبون واحد، هي بتخاف ان الزبون الواحد ده يحكي تجربته لآلاف الأشخاص. لكن هل كل الناس كانت متفقة على الموضوع ده؟ طبعا لا. كان في ناس شايفة ان إدارة المطعم غلطت، وفي ناس تانية قالت المطعم مكان خاص ومن حقه يحط قواعد، وفي ناس تالتة قالت حتى لو المطعم عنده حق كان المفروض يتعامل بطريقة أفضل. وده معناه إننا مش قدام مجتمع له رأي واحد، إحنا قدام مجتمع فيه وجهات نظر مختلفة تماما. لكن اللي حصل إن الصوت الغاضب كان أعلى بكتير على السوشيال ميديا، وده مش معناه بالضرورة إن كل المصريين كانوا غضبانين بنفس الدرجة، لكن معناه إن الناس اللي كانت غضبانة كانت أكثر نشاطا في التعليق والنشر والمشاركة. ودي بقى جزئية مهمة، لأن السوشيال ميديا مش دايما بتعكس رأي كل المجتمع، هي أحيانا بتعكس الصوت الأكثر نشاطا وانتشارا. خلونا بقى نبعد لحظة عن الدين والسوشيال ميديا ونبص للموضوع من ناحية الإدارة. لو انت عندك مدير فرع، فأهم مهارة عنده مش بس انه يعرف يطبق التعليمات، لا كمان لازم يعرف ازاي يتكلم مع الزبون، ازاي يحتوي غضب العميل، وازاي يحل مشكلة، ازاي يفرق ما بين موقف يستحق التصعيد وموقف ممكن يتحل بكلمتين بس. لأن مدير الفرع هو في الحقيقة وجه الشركة قدام الناس، والعميل مش هيقول ده مثير، والعميل مش هيقول مدير الفرع غلط، العميل غالبا هيقول المطعم ده عاملني وحش. يعني خطأ شخص واحد ممكن يتحسب على البراند كله. واستدعاء الأمن بقى كان نقطة فاصلة في نظر الجمهور، لأن استدعاء الأمن بيغير شكل الموقف في عين الناس. قبل الأمن خلاف ما بين إدارة وزبون، لكن بعد الأمن الناس بدأت تشوف إن في تصعيد واستخدام للسلطة، وده طبيعي يخلي رد الفعل أقوى، خصوصا لما الناس تكون شايفة إن أصل المشكلة كان ممكن يتحل من غير كل التصعيد ده. وهنا بقى بتظهر فكرة مهمة جدا، مش كل مشكلة لازم تتحل بالقوة، أحيانا الهدوء والمرونة بيكونوا أقوى من أي إجراء رسمي. طيب إيه اللي حصل في النهاية؟ مع زيادة الغضب والضغط على السوشيال ميديا حصل تدخل لاحتواء الأزمة، وصدر اعتذار من إدارة المطعم، واتخذت الإدارة إجراءات ضد مدير الفرع، وصل الأمر للإعلان عن فصله زي ما قلنا في البداية. كمان تم الإعلان عن تخصيص مكان للصلاة داخل الفرع. وهنا نقدر نفهم إن المؤسسات دلوقتي بتتعلم إنها لازم تسمع الناس، لأن تجاهل الأزمة مش دايما بيحلها. وفي عصر السوشيال ميديا ممكن المشكلة الصغيرة خالص تكبر جدا لو المؤسسة معرفتش تتعامل معاها بسرعة وبذكاء. لكن خلونا كمان نسأل، هل السوشيال ميديا كانت على حق 100%؟ مش بالضرورة، وده طبعا لازم نقوله، لأن السوشيال ميديا أحيانا بتاخد موقف بسرعة جدا بناء على فيديو أو رواية واحدة، والناس ممكن تحكم قبل ما تعرف كل التفاصيل. وعلشان كده لازم نفرق ما بين حاجتين، من حق الناس انها تعترض وتنتقد، لكن في نفس الوقت لازم يكون في مساحة للتأكد من التفاصيل قبل إصدار أحكام نهائية على أشخاص أو حتى مؤسسات، لأن السوشيال ميديا ممكن تكون أداة للضغط الإيجابي، لكن كمان ممكن تتحول لأداة للظلم لو الناس حكمت بسرعة. وفي النهاية وقعة سيزلر بتعلمنا إيه؟ بتعلمنا ان المجتمع مش مجرد ناس بتشتري وتبيع، المجتمع عنده قيم ومشاعر وحساسيات، والشركة الناجحة هي اللي بتعرف تتعامل مع كل ده. وكمان بتعلمنا ان العميل مش دايما بيدور على تنفيذ طلبه بس، احيانا هو عايز يحس انه تعامل باحترام. وبتعلمنا ان مدير الفرع ممكن يكون سبب في نجاح المكان، وممكن كمان بسبب تصرف واحد منه يعمل أزمة للبراند كله. اما بقى اهم درس فهو انه في زمن السوشيال ميديا فالمشكلة الصغيرة مش بتفضل صغيرة، هي ممكن تبدأ بزبون واحد وبعد كام ساعة تبقى قضية بيتكلم عنها آلاف الناس. علشان كده الذكاء في التعامل مع الناس بقى جزء أساسي من نجاح أي مؤسسة. انت بقى شايف ايه؟ هل شايف ان ادارة المطعم كان لازم تتعامل مع الموقف بشكل مختلف من البداية، ولا شايف ان المطعم من حقه يحط قواعده والمشكلة كانت بس في طريقة تنفيذها؟
هل شايف ان ضغط السوشيال ميديا والاعتذار والاجراءات اللي حصلت كانت كفاية، ولا شايف ان الموضوع كله اخد اكبر من حجمه؟ هنستنى تكتبوا لنا ارائكم، لان الموضوع مش مجرد مطعم وصلة، الموضوع بيفتح سؤال اكبر بكتير، وهو ازاي المفروض الشركات تتعامل مع كل واحد في المجتمع.